مشكلة عندك؟ السلام عليكم، 911 تفضل، كيف اقدر اخدمك؟ الو، انا مخطوف. فين يا استاذ الخط؟ عند محطة هدي لي من هدي لي بس شوية. ايش نوع السيارة اللي؟ كيا لونها ازرق. يا ميقاف 7 تسمعني؟ صحيح اسمعك بوضوح ارسل. نعم إذا تسمعني وردنا بلاغ خط فتى داخل المحطة، العربة نوع كيا اللون أزرق، الفتى داخل الشنطة. من أمانة لل 27 العمليات تسمعني أجل. طبعا ارسل لي عمليات اسمعك واضح ارسل. تم استيقاف المركبة المطلوبة بداخلها عدد 4 أشخاص، تم قتل 2 منهم وإصابة 2. كذلك تم تحرير المختطف وهو بصحة جيدة. كذلك تم فرض السيطرة الأمنية والمرورية